راديو ماد. راهو كل نهار نخسروه باش نوخروا في الاعلان للحجر الصحي الشامل، راهو يتكلفنا 400 تونسي يموتوا من اخر الموجة. راهو اليوم كان نسكروا فما على الاقل 8200 تونسي باش يموتوا. حتى الوقتاش هذا حتى كان نعملوا الحجر الصحي اليوم فما 8200 تونسي باش يموتوا. اي لحدود كان ما نعملوش الحجر الصحي، كان ما نعملوش الحجر الصحي. ال modèle mathématique شنو يقول؟ يقول انه في اخر الوباء باش يموتوا ما بين 60,000 ل 400,000 تونسي. راديو ماد.